البنات كنتمنىو تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم بمناسبه ديال العواشر قررت باش نحضر معكم الفقاص الحار او فقاص صغور او قريشلات كيف ما بغينا نسميوهم. غنبداو بالمقادير. عندنا 125 غرام ديال الزبده تكون درجه الحراره ديال المطبخ. عندي هنايا نص كاس ديال الزيت مخلط بين زيت البلديه وزيت الروميه. هنا عندي معلقه صغيره ديال السنيده مع راس المعلقه ديال الملحه، بيضه، جوج فرماجات، شويه ديال الجبن احمر محكوك، الا عندكم ديروه ما عندكمش ماشي مشكل. عندي هنا نص خماره، معلقه صغيره ديال الموطارد، هنا معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال البودره ديال الثوم، وملعقه كبيره ديال البصل بودره. هنا عندي يوغورت طبيعي، وعندي شويه ديال العطريه ديال الحوت، معلقه ديال العطريه ديال الحوت، وعندي 600 غرام ديال الفورس. غنبداو بالعجين نخلطو. نبداو بالزبده هي الاولى على بركه الله، نزيد عليها هاد جوج فرماجات اللي عندي، كيجيو زوينين وغنديروا اشكال مختلفه بهذا العجين هذا، وكيحضر لنا كميه كبيره. جوج فرماجات. غندير هاد المعلقه اللي عندي ديال السنيده مع الملحه، غنخلط المقادير شويه حتى ينسجموا مع بعضياتهم. وغنضيف عليهم هاد الزويته اللي عندي كيف ما قلت لكم. هنا درت نص ديال زيت ديال العود ونص ديال زيت المائده، هذا نص كاس مخلط. كنخلطهم جيدا. كنضيفوا بيضه اللي عندنا بيضه واحده، نديروا هاد المعلقه ديال البزار مع معلقه ديال الثومه بودره صغيره ومعلقه كبيره ديال بودره البصل. نزيدوا هاد الموطارد، معلقه صغيره ديال الموطارد، توابل ديال السمك معلقه كبيره. كما قلت لكم نقدروا نستغناو عليهم الا ما عندناش، نقدروا نديروا دويمه ديال الحوت. نزيدوا 50 غرام عندنا هنا ديال الفرماج الاحمر محكوك، وهذا اليوغورت طبيعي. نخلطوا المقادير مع بعضها حتى كيتجانس لينا الخليط. هنا بعد ما تجانست لي المقادير مع بعضياتها غنزيد عليهم الفورص، غندخلوا فيهم الفورص بطبيعه الحال نزيدوه على دفعات ونشوفوا شحال غيزيد لنا العجين. وكنزيد نص ديال الخماره، ما نديروهاش كامله غير شيشه. كنجمعوا العجين ديالنا ها هو البنات العجين ديالي بعد ما جمعته ما كندلكوش، غير كنجمعوه كتجي رطبه. العجين ديالنا كتجي رطبه. هنا البنات بعد ما تجمع لي العجين ديالي كما قلت لكم ما كنعجنوش، غنقسمو على 3 ولا 4 كيف ما بغينا، وغنديرو في بلاستيك غذائي وغندخلو للثلاجه يرتاح 15 نص 30 حتى 30 دقيقه. نقدروا نديروه ليله كامله.
كنخليوه في الثلاجه يرتاح وندوزو باش نوريكم المراحل. هنا البنات بعد ما خليت العجينه ارتاحت في الثلاجه غناخذوا الجزء منها غادي نقسمو على جوج. الجزء الاول غنزيد معاه هنايا خديت صلصه ديال الطماطم مع شويه ديال الهريسه، غنحاول ندخلو في العجين. هكا تيدخل معايا في العجين مزيان. فوالا هنا بعد ما دخلت هاد الصلصه ديال الطماطم مع الصلصه الحاره في العجين بحال شويه ولات جاريه، هنا غنزيدو واحد شويه رشيشه ديال الفورص بهذا الشكل. وهنا بعد ما جمعت معايا العجين غادي نقسمها على جوج وغنحاول ندير بها حليبلات. البنات بعد ما درت حليبلات من هذا العجين هذا غادي نديرهم فشي بلاطو عندنا ولا اي حاجه صفيحه. الشكل الثاني انا هنا الشكل الثاني غادي ندير فيه الزعتر والزيتون الاسود اللي مطحون مزيان مزيان. الزعتر البنات من الاحسن يكون مطحون ما يكونش هكاك عويدات. كندخل الزعتر مع الزيتون في العجين نفس الطريقه. هنا البنات بعد ما دخلنا هذاك الزعتر والزيتون في العجين غنديروا منه حليبلات حتى هو. ها هما 3 ديال الحليبلات اللي صوبت فيهم يكونوا متساويين في العرض ديالهم. كنديرهم هنا في صفيحه مرشوشه بواحد شويه ديال الدقيق باش ما يلصقوش معانا، وغندخلهم كاملين المجمد حتى يجمدوا معانا مزيان مزيان. الا كان عندكم الوقت بطبيعه الحال تقدروا تخليوهم يباتوا، انا هنا غنخليهم 2 حتى 3 ديال السوايع حتى يجمدوا معايا مزيان. البنات بعد ما خليت العجين ديالي يرتاح غادي ناخذ ورق الطبخ والدلاك ديالي وغنبسط العجين فوق من ورق الطبخ. خاص العجينه ضروري تكون عندنا رقيقه. نبسطها بعد ما بسطت العجين ديالي كيكون السمك ديالو ما غليظش البنات. كنبدا نقطع بالقطعه اللي عندي، كنختاروا الشكل اللي بغينا. انا هنا اختاريت الشكل ديال النجمه، وانتم يمكن لكم ديروا المول اللي عندكم تقدروا تقطعوا به. ممكن نهزها على هذا الشكل هذا. تقدروا ديروا واحد شويه ديال الفورص لتحت باش ما تلصقش معاكم. عاود شكل اخر وكنهز قاد شويه. هنا البنات غناخذ الجزء الثالث اللي باقي عندي ديال العجين، انا ما غنديروش كامل غنعاود نقسمو على جوج وغادي نسرحو في الورق ديال الطبخ. وشيط عندي هنا ديجا من الشكل الاول، شيط عندي هاد العجين غنخليها ترتاح وغادي نعاود نخدم بها. غادي نسرح هاد العجين هادي ديالي فوق سطح العمل وندوزو باش نحضروا الشكل الثاني. فوالا هنا البنات بعد ما سرحت العجين ديالي على شكل مربع قطعته غنحتاجو ليه هاد الشكل هذا، غنحتاجو ليه اللوز يكون ديجا محمر عندنا في الفران. انا هذا ديجا عندي حمرته ولا غادي نستعمل. كنجيو كنحطو هنايا في الوسط حبات ديال اللوز. هاد الشكل تا هو كيجي زوين رائع بزاف في المذاق ديالو مع تقرميشه ديال اللوز. وهنا كندور العجين هكا فوق من داك اللوز، كنحاول نضغط وكنقطع. هنا انا عندي هذا المرشم هذا، الا كان عندكم صغير غادي يسهل عليكم الخدمه. كنقطع على هذا الشكل هذا. فوالا كيجي لنا الشكل
بحال دي شوسون، بحال. نعاود معكم واحده اخرى. غادي نقطع هاد الجنب وغادي نعاودو عاوتاني غنستمروا بنفس الطريقه حتى نكملوا لي ميني شوسون ديالنا باللوز، كيجيو هائلين في المذاق. بالشكل هذا كنعاود نقلب العجين، كنورك بالاصبع ديالي وكنجي كنقطع بالشكل. غنستمر بالعمليه تنكمل العجين ديالي كامل وندوزو باش نحضروا الشكل الاخر. هنا البنات بعد ما بسطت العجين اللي كان مازال باقي عندي، غادي نستعمل انا هاد الطابع كيتباع ب15 درهم، انا خديته وغادي ندوز باش نقطع به العجين. كنوركو مزيان كنوركو عليه مزيان وكنحيدو هو انا ما تقطعليش مزيان هاد الجوانب. هنا بعد ما قطعتهم كاملين بالطابع اللي عندي غندهنهم ببياض ديال البيض كاملين، الوجه ديالهم بياض البيض، وغادي نرش عليهم بافو. تقدروا ترشوا جوج بياض اي حاجه عندكم، كلهم على هذا الشكل رشيناهم بالبافو. دابا غادي نديرهم في صفيحه ديال الفرن. بنات بعد ما جبت الفقاس ديالي من الثلاجه ها هو الفريغو، ما نخليوهش حتى يجمد بزاف باش ما يتهرس معنا في التقطاع، غير يشد في راسو يبرد هكا على الشكل هذا ونبداو نقطعو. فوالا ها هو هنايا بعد ما قطعته غادي نستفو في صفيحه ديال الفرن وندخلوا لاطا ديالنا الفران على فران يكون مسخن مزيان. انا دابا 10 دقائق باش درتو يسخن، نشعلو عليه من التحت نار تكون مهيله بزاف باش يطيبوا على خاطرهم. بعد ما دخلت الشكل الدائري للفرن غناخذوا هذا الشكل هذا، هاد اشكال بحال لي شوسون صغيورين، وهادو اللي كنا خدمنا قبيله النجيمات غندهنوهم كاملين ببياض البيض. انا هنا درت مع بياض البيض شويه ديال صوص صوجا، تقدروا تخليوه غير بوحدو ما كاين باس. ندهنوهم كاملين ببياض البيض. هنا البنات بعد ما دهنت كلشي بصفار البيض غادي نزوق بالبافو. هاد الشكل اللي فيه النجيمات غنزوقو بالبافو. بعد ما دهنت الشكل الاول بالبافو، الشكل الثاني حتى هو دهناه بالبيض وغادي نرشو بفرماج احمر. الا كان عندكم تقدروا تستعملوه، ما كانش عندكم تقدروا تخليوه بلا حتى شي حاجه، كتجي زوينه في المذاق. هنا رشيتهم كاملين بافو وهادو زوقتهم بالفرماج الاحمر. غادي ندخلهم الفران اللي كيكون مسخن من قبل ونخليهم يطيبوا على عافيه مهيله، يطيبوا على خاطرهم باش ما يتحرقوش لينا. البنات بعد ما طيبتهم خرجتهم في الفران كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين وراقيين في المنظر وحتى في المذاق. هادو ديال اللوزه الوسط، وهادو النجيمات ديالنا، وهذا الشكل الحار، وهادو اللي بالزيتون والزعتر.